الانتصارات والهزائم هي جزء من حياة كل إنسان إلا حياة الجبناء، لأنهم لا يربحون ولا يخسرون إطلاقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دهر الترك العثمانيون على مسرح التاريخ، وفتح محمد الثاني ابن مراد وهو ابن 24 سنة القسطنطينية العظمى عاصمة الدولة البيزنطية المنيعة سنة 1453 ميلادية، وتجدد رجاء الإسلام وانبعث الأمل في نفوس المسلمين، وكان الترك على رأسهم آل عثمان موضعا للثقة في قيادة الأمم الإسلامية وفي استرداد قوة المسلمين ومكانتهم في العالم. وقد كان محمد الفاتح كما قال درابر يعرف العلوم الرياضية ويحسن تطبيقها على الفن الحربي، وكان قد أعد لهذا الفتح عدته واستفاد كل ما في عصره من معدات حربية. وقد تفرد الشعب التركي المسلم تحت قيادة آل عثمان بمزايا اختص بها من بين الشعوب الإسلامية يومئذ واستحق بها زعامة المسلمين. أولا، أنه كان شعبا ناهضا متحمسا طموحا فيه روح الجهاد، وكان سليما من الأدواء الخلقية والاجتماعية التي أصابت الأمم الإسلامية في الشرق في مقتلها. ثانيا، أنه كان متوفرا لديه القوة الحربية التي يقدر بها على بسط سيطرة الإسلام المادية والروحية، فقد بادر العثمانيون في صدر دولتهم لاستعمال المعدات الحربية وخصوصا النارية منها، واهتموا بالمدافع، عنوا بفن الحرب وتنظيم الجيوش وتعبئتها، حتى صاروا في صناعة الحرب أئمة بغير نزاع والمثل الكامل والقدوة لأوروبا. ثالثا، كانوا في أحسن مركز لقيادة العالم، كانوا في شبه جزيرة البلقان بحيث يشرفون منها على آسيا وأوروبا، وكانت عاصمتهم واقعة بين البحرين الأسود والأبيض وواصلة بين البرين آسيا وأوروبا، فكانت خير عاصمة لأكبر دولة تحكم على آسيا وأوروبا وإفريقيا. ولكن من سوء حظ المسلمين فضلا عن سوء حظ الأتراك أخذ الترك في الانحطاط والتدلي، ودب إليهم داء الأمم من قبلهم، الحسد والبغضاء واستبدال الملوك وجورهم وسوء تربيتهم وفساد أخلاقهم وخيانة الأمراء وغشهم للأمة وإخلاد الشعب إلى الدع والراحة. وكان شر ما أصيبوا به الجمود في العلم والجمود في صناعة الحرب وتنظيم الجيوش، ولكن الترك وقفوا وتقدم الزمان وتخلفوا وسبقت الأمم الأوروبية. ولم يكن الجمود العلمي والكلال الفكري مقتصرين على تركيا وأوساطها العلمية والدينية فحسب، بل كان العالم الإسلامي من شرقه إلى غربه مصابا بالجذب العلمي وشبه شلل فكري قد أخذه الإعياء والفتور واستولى عليه النعاس. ولعل القرن التاسع إذا لم نقل القرن الثامن آخر قرون النشاط والتوليد والابتكار في الدين والعلم والأدب والشعر والحكمة، والقرن العاشر أول قرون الخمود والتقليل والمحاكاة. وترى هذا الخمود عاما شاملا للعلوم الدينية والفنون الأدبية والمعاني الشعرية والإنشاء والتاريخ ومناهج التعليم، فلا تجد في كتب التراجم التي ألفت للعصور الأخيرة من تطلق عليه لقب العبقري أو النابغة أو المحقق على الأقل، أو من جاء في فن من الفنون بشيء طريف مبتكر أو زاد في العلم زيادة حسنة، إذا استثنينا بعض الأفراد في أطراف العالم الإسلامي. كذلك حلقات العلم قد رحلت عنها كتب المتقدمين وحلت محلها كتب المتأخرين المتكلفين، وغصت بالحواشي والتقريرات والتلخيصات، وتعمدوا التعقيد والغموض وكأنهم ألفوها في صناعة الاختزال. كل ذلك ينبئ إلى الانحطاط الفكري والعلمي الذي حل بالعالم الإسلامي وتغلغل في أحشائه. وعاصرت الدولة العثمانية دولتان قويتان في الشرق، إحداهما الدولة المغولية التي أسسها بابر التيموري سنة 933 هجرية الموافق ل 1546 ميلادية، والثانية هي الدولة الصفوية في أفغانستان، وكانت راقية متحضرة ولكنها شغلت بنزعتها الشيعية وبالهجوم على الدولة العثمانية مرة والدفاع عن نفسها مرة أخرى. وانحصرت هاتان الدولتان في قطرهما، وكانتا بمعزل عما يقع في الشرق الأدنى فضلا عن الغرب، وفي البلاد الإسلامية فضلا عن البلاد الأجنبية. أما التحالف والتكتل فلم يكن يخطر من أحد منهم على بال، وذلك مما طبعت عليه الدولة الشرقية والحكومات الشخصية ووصى بها الآباء الأبناء، وكذلك دراسة أحوال أوروبا العلمية والحربية واقتباس العلوم والصنائع من الخارج، فلم يكن يدور بخلد إنسان في ذلك العصر. وكان القرن السادس عشر والسابع عشر المسيحي من أهم أدوار التاريخ الإنساني الذي له ما بعده. قد استيقظت فيه أوروبا من هجعتها الطويلة وهبت من مرقدها مجنونة تتدارك زمان الغفلة والجهل وتعدو إلى غايتها عدوا، بل تطير إليه بكل جناح، تسخر قوى الطبيعة وتفضح أسرار الكون وتكشف عن بحار وقارات كانت مجهولة وتفتح فتوحا جديدة في كل علم وفن وفي كل ناحية من نواحي الحياة. ونبغ في هذه المدة القصيرة رجال ومبتكرون في كل علم وعبقرية. كان تاريخ الأمم في هذا الدور في صياغة وسبك، وكانت ساعات في ذلك الزمان تساوي يوما بل أيام، ويوما يساوي عاما بل أعوام، فمن ضيع ساعة فقد ضيع زمنا. ولكن المسلمين لم يضيعوا ساعات وأيام، بل ضيعوا أحقابا وأجيالا انتهزت فيها الشعوب الأوروبية كل دقيقة وثانية، وصارت سيرا حثيثا في كل ميدان من ميادين الحياة، وقطعت في أعوام مسافة
قرون. ومما ينبئ عن مقدار خمول تركيا في ميدان العلوم والصناعات أن صناعة السفن لم تدخل في تركيا إلا في القرن السادس عشر المسيحي، ولم تدخل المطابع في العاصمة والمحاجر الصحية في هذه الدولة إلا في القرن الثامن عشر، وكذلك مدارس الفنون الحربية على النسق الأوروبي. وفي هذا القرن كانت تركيا بمعزل عن الصناعات والاكتشافات. ولم يكن انحطاط المسلمين في العلوم النظرية والحكمية والمدنية فحسب، بل كان هذا الانحطاط عاما شاملا حتى تخلفوا عن أوروبا في صناعة الحرب، وقد أقر بفضلهم وتبريزهم فيها العالم. ولكن سبقتهم أوروبا باختراعها وقوة إبداعها وحسن تنظيمها حتى هزمت جيوشها الجيوش العثمانية هزيمة منكرة سنة 1774 ميلادية، وظهر سبقها في ميدان القتال أيضا، فانتبهت الدولة العثمانية وانتبذت الماهرين الأوروبيين لتنظيم الجيش وتربية العساكر، وقد تقدمت تركيا بعد التقدم. قارن هذا الشوط الذي قطعته تركيا الإسلامية في ميدان الرقي والتقدم بالأشواط التي قطعتها أوروبا في القرن الثامن عشر والتاسع عشر، تجد الفرق هائلا. فلم يكن جريها في الميدان إلا مسابقة بين سلحفاة وأرنب، إلا أن الأرنب صاهر دائب في عمله والسلحفاة قد يغلبها النوم. وفي الختام أشكر كل من تابع المقطع، وأرجو من الله أن تعم الفائدة على الجميع.